السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. المهم البنات، اليوم جبت لكم هاد الوصفه اللي تنستعمل في داري بالنسبه لوليداتي والنفسي حتى انا. المهم اللي طرشوا البرد اللي تيكحب وديك الكحبه قاصحه في صدرو ما تيقدرش يخرجها، راه زوينه هاد الطريقه هادي، غير تبعوها راه زوينه. عرفتي ديك بحال ما تقدروش ديك الصدر تيكون عامر وما تقدروش تلوحوا داكشي اللي كاين في الصدر. المهم هذه تبعوها راها زوينه. كاينه تندير فيها شويه اليازير، الزعتر، شويه الخزامه، الثومه تندير 3 الفصوص تندير، والزيت البلديه تنديرهم فوق العافيه. هي بحال تيبداو يتنسجوا شويه، غير تبداو تشوف العافيه بحال تبدا هكا تنفعل صافي، وزولها حيدها من فوق العافيه وديرها في شي قرعه ديال الزاج. المهم انا معكم البنات وشوفوا كيفاش غندير الطريقه. بسم الله. بسم الله. المهم البنات هانتوما جهد شي كاس ديال الزيت تقريبا. بسم الله. كاس ديال الزيت البلديه البنات، كاس كبير، راها زوينه، عطوها للوليدات اللي عندهم عام. بالنسبه حنا الكبار، المهم كلشي راها زوينه البنات، والله قسما بالله لفنا. هانتوما الزعتر جا 2 معالق كبار زوينه. 3 فصوص ديال الثومه انا تنحلها هكا، تنلوحها بحال هذا الشكل هذا. ما نوريكم كيفاش زوينه. هانتوما البنات، المهم تبعوها راها زوينه. نقصوا عليها البوطه وخلو داكشي شويه غيبدا تشوفوا الزيت بدا تنفعل صافي وحيدوها. وبقاو تشربوها البنات قبل الفطور، قبل الفطور، ومعلقه كبيره عاوتاني بالليل تبغيو تنعسوا. ولا شتو راسكم صغيرين هزوا شويه دهنوا باس صدركم ولا الوليد ديالكم ولا بنتكم، المهم هزوا واحد عويشقه ودهنوا باس الصدر ديالكم مزيان ونعسوا. عرفتي واحد العرقه تتعرقوا، راها زوينه والله راه البنات. انا هي اللي تندير الصراحه. هانتوما نقصوا البوطه وخلوها بحال هذا الشكل. انا دابا راه ولدي مزير بالبرد، راه دابا درتها ليه قسما بالله هو اللي غيشرب دابا. هانتوما شفتوها، خلوها تبرد 1 ساعه المكانه وهزوها من الكاسرونه وديروها في شي قرعه ديال الزاج. انا اغلبيه تندير غير قرعه ديال الزاج اللي تندير. نتوما البنات، ونتمنى ما نكونش ثقيله عليكم، ونتمنى هذا الفيديو تبارطاجيوه مع الحباب ديالكم وما تبخلونيش بلايك. ومهم تهلاو في ريوسكم ونهاركم مبروك.